3 4 5 شايفين الدكتور بيعمل ايه؟ طالع لاين اوف بول، مش قلنا بوينت فابريكيشن دايركشن ماجنتيود؟ تمام. واخدها بزاويه، فالفورس بتاعته هتيجي تعمل روتيشن في النيل. يبقى كده بعمل التمرين بس غلط. طب اصلا اهو لازم تبقى القوه عموديه عشان ما يبقاش في فورس ريزوليوشن. يبقى معظم القوه فين؟ روتاتر. معظم القوه تبقى ايه؟ نفس اللاين اوف بول بتاع المصر. تمام ماشي. تمام كده؟ طب الراجل ده واقف على رجله دي، انا عملت التمرين ده اهو، واقف على دي، ما انا بعمل ستريشن الابدكشن دي وبروح شفت تريننج وبالانس لها وبعمل ستريسنج دي. صح؟ ده انا عايز عشان اخد الخطوه. مش دي الخطوه؟ مش دي الخطوه يا شباب؟ واقف على دي وبحرك دي. صح؟ مش انا عايز ده؟ اتنين.